ليك يا ارتباك السوري، تمام، راح احكيك كلمتين وما في غيرن، تمام، ولا تقعد تشبه لي حالك لحمودي وحطيت اسم رقم منصة حمودي، تمام. انا منصة حمودي، نحن انا وياه قائدين منصة، تمام. لا تبرك تتشبه لي انه لحمودي وتقلد لي حمودي وتسحب كلمات حمودي وتسحب صور حمودي، تمام، وتروح تجيب الحان تبعات حمودي، ماشي. هي اول ثلاث شغلات، اربع شغلات. تاني شغلة، انت بعمرك ونطيت وتجطيت وانحطيت مالك راح تتوصل لعنا، تمام. وانه انت عم تعمل هيك، عم تساوي جهدك توصل صوت حمودي، في فرق من السماء للارض، تمام. انا توا مو لحمودي، ماشي، لحمودي ابن قرداحة. ولا تفكر انه عم تعيط وهيك وبتعمل جهدك توصل لحمودي، وانا هاي الفيديو راح يوصلك اكيد راح تشاهده، ماشي. انت عم ريت تنشهر زيادة مشان انشو العالم تفكرك انه انت حمودي، تمام. وروح مسمي لي حلقة البرامج انه انت حمودي، ماشي. وفهمك كفاية، اطلع من منصة حمودي، من رقم منصة حمودي، شيل، ادخل بغير منصتك، تمام. ادخل منصتك، لا تدخل باسم تفوت منصة غيرك، تمام. مش ما يفكروك انه حمودي انه انت او انت بالمنصة عنده، ماشي. وانت عم بتسب حماه وبتشمل حماه، طب انت اول شغلة تتوصل لحماه، تمام. انا ماني حموي، انا حلبي، تمام. هي اول شغلة. وجماعتنا كلها حموية، تمام. جماعتنا وجماعة حموية كلها حموية، تمام، كل حموي. ويعطيك العافية. بس بنصحك نصيحة، اطلع من هاي المنصة، رقم المنصة، تمام.